لا الشتا، معليش شحال ما طال الليل غادي يجي النهار، يعني الشتا اللي راكم تسناو فيها جاية جاية ان شاء الله. ما كنهضرش على الشتا اللي طلع علينا غير مرة مرة، راني داوي على الشتا تاع الصح اللي تصب خيرها جاية. ايه ويمتى؟ نهار نوليو نصليو على طول العام، ماشي غير من رمضان لرمضان. نهار نولي نخرج انا وعائلتي في الامان، لا تخسر الهضرة لا كريساج، بالليل بالنهار، اي وقت واي مكان. نهار التاجر ما يزيدش عليا في الثمن، والخضار ما يغشنيش في الميزان. نهار المثليين يوليو رجال، المتشبهات بالرجال يرجعوا لحالهم. كلامي راه واضح، مرا مرا وراجل راجل. نهار نشوف بنت بلادي رفضات اجنبي الاصل، نهار نشوف ولد بلادي ما كيضحكش على بنات الناس من غير الحلال والغدر ما ناويش. نهار تلقى تليفونه ما طفيش، نهار الغني يحس بخوه الدرويش. نهار نشوف فضيحة نسترها ما ندويش، يبوستيوها في يوتيوب وما نبارطاجيش. نهار النمامه يهضروا في ظهري، ثق بيا ما على باليش، ثق بيا ما على باليش. نهار يطيح لي رزقي وتشوفوا في جيبك ما تديش وترجعوا ليا. نهار ما نبقاوش مكلاسين الوالا في المواقع الاباحية، نهار السكيري يقول بارك عليا، يتوضا في صلاته ويدعي يا ربي تعفو عليا. من القمار يقول تا فين رزقي مشى عليا، والزاني يقول نفسي فين غادا بيا. وملي البنوك ترجع اسلامية ماشي غير بالسميه، ملي الراشي بغير شي المرتشي ويرفض ويقولوا اسمح ليا هذه خدمتي ما يمكنش ليا، نخاف ربي و déjà عندي شهرية. نهار المشعوذ يطفي شموعه وبخوره ويقول يا ربي تسمح لي. المهم نهار نصلح راسي انا وانت، ديك الساعة نقدروا نطلبوا الشتا وربي يستجيب ان شاء الله. كما قلت لكم في الاول، الشتا تاع الخير اللي غادي نفرحوا.